التعليم الفني نهضة قادمة لمصر، صناعيا، زراعيا، تجاريا، وفندقا. وخارجي ومنها طبعا الأكاديمية. ننظم مسابقة ريادة عمل اجتماعي، بس عشان أنا تحتاج خلق فرص عمل بنفس القدر فعلا، نفس العدد، بس مش أي واحد هيقدر يروح دولة أوروبية ياخد هذه الفرصة، لابد فعلا إنه يكون كاليبر على أعلى مستوى. جهاز استخراج مياه الشرب النقية من لدينا من قدرات لا نبخل وخبرات لا نبخل بها أبدا، ده ظلمة، ده يعني الحرص على مشاركتنا في أعمال هذا المنتدى. احنا بنطرحه على حضراتكم كلنا عارفينه. حد بيوافق انه يجوز ابنه او بنته لحد بيحمل مؤهل اقل؟ طبعا كلنا بنجاوب اجابه خطا، ولكن البلد دي مش هتتقدم الا لما اجابتنا على السؤال ده تتغير، لما فعلا نوافق زي ما بره بيحصل. ورشة الهندسة البحرية لا تتقدم الأمم وتنمو سوى بالإنتاج، لابد من العمل، لابد من الإنتاج، ونحن مؤمنين بأهمية تطوير التعليم بشكل عام، واليوم معنيين بشكل خاص بتطوير التعليم الفني بجميع عناصره كأحد المفاتيح الرئيسية للنمو الاقتصادي وحل مشكلة البطالة لدى الشباب. إن تحسين النظرة المجتمعية للتعليم الفني تتطلب إلى جانب تفعيل استراتيجية مصر 2030 وخطة الحكومة والوزارة 2015-2018 للتعليم الفني، تحتاج إلى تكامل رؤية كافة الأطراف المعنية بالعملية التعليمية والتدريبية والصناعية والخدمية مع الوزارة، وكسب وتعزيز الدعم المجتمعي لها من أجل تقديم تعليم فني وتكنولوجيا عالي الجودة والارتقاء بمستوى خريج التعليم الفني ومواكبة التقدم التكنولوجي والصناعي المتسارع. الأكاديمية العربية للعلوم والتكنولوجيا والنقل البحري، وعلى رأسهم السيد الأستاذ الدكتور إسماعيل عبد الغفار الصناعي رئيس الأكاديمية، وطبعا الأستاذ الدكتور عصام الجامعة. إذا كنا بالفعل مقتنعين تماما إن التعليم الفني وتطويره هو القاطرة اللي هتنمي الاقتصاد المصري، يبقى لازم نبص بعين حقيقية وواقعية إلى داخل ما يحدث داخل مدارس التعليم الفني. مشكلتنا في مصر ان في جهات كتير جدا بتشتغل، في جهات كتير جدا بتمول المشروعات الصغيره، ولكن كتسويق دي عندنا كارثه في مصر. هو ده الجامد ربط اللي عنده مشروع صغير بيقدر ياخد قرض ولكن بينقصه التسويق. الكمبيوتر ولا لا لا اديني فرصة اديني فرصة. بقول لك الصورة دي عجباني جدا. العصاية ركز على المصر. على الثلاجة حاجات المدات. مشروعات صغيرة كلها مشروعات صغيرة مش عارفة. التعليم الفني نهضة قادمة لمصر،